السلام عليكم. كما وعدتكم فيديو جديد ديال الضرائر ال سي اللي حاول نراعي فيه ما جاء في الاطار المرجعي، وهذاك الشيء كامل في الاطار المرجعي جمعته في هذه الاسئله. هذا الفيديو جد مهم، ما فيهش قوه الهضره، يعني الملخص المفيد، وكنصح به الناس ديال اس في تي. علاش؟ لان تتنزل لهم الضرائر ال سي 100%، وطبيعه الحال جميع الشعب العلميه حتى هما راه كتنزل لهم ال سي، غير هما البي سي اكيد ومؤكد بيتنزل هذا اس في تي، اكيد ومؤكد بيتنزل لهم هذا العام. قبل ما نبدا في الاسئله نفهموا اش كيوقع في الضرائر ال سي. كما كتشوفوا هنايا عندنا السي، ياك هنايا عندنا ال عندها مقاومه داخليه ار، ومن طبيعه الحال كاين هنا مولد، ولكن ماشي كلهم كيخدموا دقه وحده. كاين المربط رقم واحد، المربط رقم جوج. رقم واحد اش كندير؟ كنربط رقم واحد حتى تيتشحن مزيان المكتف وكيوصل للنظام الدائم، يعني كيتشحن كليا، وكنحل المربط رقم واحد وكنسد رقم جوج. اذا كتبقى عندي في الظواهر ا و ال و سي. كما كنعرفوا ا هي المقاومه الداخليه ديال المكتف. كاين اللي كيدير هكا، كاين اللي كيدير بهذا الشكل، كيدير هنا مقاومه، يعني نفس القضيه. راه هاد ار اللي كاينه هنا هي اللي كتلعب هاد الدور اللي كتلعبوا هنا هو اللي كتلعبوا هنايا. كما كتشوفوا هنا شكون اللي كيبقى خدام؟ كتبقى خدام هي ار ال سي. ما باقيش عنده الدور ديالو في الاول هو شحن المكتف. دابا تيبقاو تتبادل ما بين السي و ال. كيفاش؟ مثلا هذا هو السي وهذا هو ال، هذا هو ال. اش كيوقع؟ السي كانت في الاول مشحونه كليا، ياك كتخوا في ال، تفهمنا؟ من بعد ال ثاني كتفرغ في السي. واش كتفرغ كليا؟ على حسب واش كاينه مقاومه ولا لا. الا كانت مقاومه، مثلا هذا كان عامر ب20، فاش كتخوا في ال ما كتشدش 20 كامله، كتشد غير مثلا 18. فين مجات جوج كلاتها ار اللي كاينه معاها. ثاني فاش كتخوا ال في السي، شحال كانت في ال؟ 18. فاش كتخوا في السي ما كتاكلش 18 كامله، لا كتاكل غير مثلا 16. ديك جوج شكون اللي كلاها؟ كلاتها ار. تفهمنا؟ وبالتالي ار هنايا اش كدير؟ تبدد الطاقه بمفعول جول، يعني كل مره كتاكل جوج. لذلك ديك 20 كتولي 18، كتولي 16، يعني كتناقص مع مرور الزمن اللي غنشرحوها بالتفصيل في الاسئله المواليه. راه لك الا ما كانتش ار، مثلا عندي هنايا 20 كلها كتخوى في ال شحال شدات؟ 20. علاش وصلتها 20 كامله؟ لان ما كايناش ار اللي عاد كلها شي حاجه. لذلك هذه كتسمى الداره المثاليه ال سي. علاش الداره المثاليه؟ يعني ما كاينش فيها ضياع ديال الطاقه. كما قلنا هنايا كيقولوا لها تذبذبات حره. علاش؟ لان ما كاينش المولد، كاين غير سي و ال و ار. الدور ديالو كان في الاول هو شحن المكتف. نمشيو نبداو بالاسئله. هنايا اول سؤال ممكن يطرح عليكم هو اي نظام من انظمه التذبذب يبرزه المنحنى؟ مثلا كيعطيوكم منحنيات، نشوفوا المنحنيات اللي كيعطيونا الانواع اللي ممكن تقترحوا في الامتحان الوطني. هما هادو، اما غتلقى هاد الشكل، يعني مثلا يو سي، اما كيكون يو سي ولا كيرا بحال دلاله دي. اما غنلقاو هذا الشكل ولا هذا الشكل، كما قلت لكم يو سي دلاله دي ولا كي بحال. اما غتلقاو هذا الشكل ولا هذا. هذا كما كتشوفوا دوري، يعني ما تتناقش. القيمه اللي كانت عنده في اللحظه تي كتساوي صفر هي اللي كانت عنده من بعد تي، من بعد الدور تي، يعني ما تنقصاتش. هي القيمه اللي كانت عنده من بعد جوج تي، يعني ما تنزلاتش يو سي، ما تنقصاتش. هنا
اش كيعني هذا؟ هنا غياب المقاومه اغ، يعني في هذه الحاله اغ كتساوي صفر، يعني المقاومه اللي بتضيع لنا الطاقه ما كايناش، يعني اغ كتساوي صفر. نمشيو نشوفوا المثال ديال هنايا. كما كتشوفوا في الاول كان هذه القيمه، من بعد نقص لهنا، من بعد نقص هنا، يعني غادي وكيتناقص. في هذه الحاله كاينه المقاومه اغ، ولكن السؤال اشنو هو الاختلاف ما بين هذا وهذا؟ هذا من الدقه ولحين خوا هنا، يعني كاين اختلاف ما بين القيمه ديال اغ اللي هنا والقيمه ديال اغ هنا. هنا اغ غتكون كبيره، يعني غتكون تقريبا 100 اوم، 60 اوم، 70 اوم. هنايا لا، المقاومه تقريبا صغيره، ممكن تكون 2 اوم، 10 اوم، 8 اوم. يعني هذه المقاومه منعدمه، هذه المقاومه شويه صغيره، هذه المقاومه كبيره، لان كيبان من الشكل ديك الساعه كتخوى. دابا السؤال المطروح قال لك اي نظام من انظمه التذبذب، يعني مطلوب منا نسميوهم. بالنسبه لهذا النظام نسميوه نظام دوري، يعني كيمشي بشكل دوري. هذا كيتسمى نظام شبه دوري، وهذا نظام لا دوري، يعني ما كيمشيش بشكل دوري. هادو خصهم يتحفظوا، نظام دوري، شبه دوري، لا دوري. السؤال الثاني كما كتلاحظوا ممكن يتعطى بزاف ديال الصيغ. ممكن نعطيكم فسر الحصول على تذبذبات دوريه. علاش حصلنا على تذبذبات دوريه؟ الجواب سهل. اش غادي تقول؟ الحصول على تذبذبات دوريه لانعدام وجود المقاومه اغ التي تبدد الطاقه بمفعول جول. اذا علاش لقينا حصلنا على هذا النظام الدوري؟ لان ما كايناش مقاومه اغ. ولا علاش فسر الحصول على تذبذبات شبه دوريه؟ راه نفس الصيغه، الحصول على تذبذبات شبه دوريه لوجود مقاومه اغ التي تبدد طاقه بمفعول جول. يعني يكفي تفهم دوريه راه ما كايناش المقاومه اغ، يعني اش غادي نقولوا؟ انعدام المقاومه اغ التي تبدد الطاقه بمفعول جول. هادشي علاش حصلنا على تذبذبات دوريه. اراليك علاش حصلنا على مثلا على ممكن يقول لك اما تذبذبات دوريه ولا يقول لك تذبذبات شبه دوريه. علاش حصلنا على تذبذبات شبه دوريه؟ بلاصه انعدام علاش غنقولوا وجود؟ الا بغينا نجاوبوا على هذا السؤال غنقولوا انعدام، الا بغينا نجاوبوا على شبه دوري غنقولوا وجود المقاومه اغ التي تبدد الطاقه بمفعول جول. وعلل السبب الخمود حتى هو نفس الجواب، وجود المقاومه اغ التي تبدد الطاقه بمفعول جول. كما كتلاحظوا كتبدل الصيغ ديال السؤال ولكن نفس الطريقه ديال الجواب. سواء قالوا لنا فسر الحصول على تذبذبات دوريه ولا شبه دوريه ولا علل سبب الخمول، هذا كله طريقه الجواب هو انك خصك تكون في بالك المقاومه اغ التي تبدد الطاقه بمفعول جول. الا كان عندنا هذا الشكل راه كاين الوجود ديالها. الا كان عندنا هذا الشكل يعني الداره المثاليه ولا التذبذبات الدوريه كنقولوا انعدام المقاومه اغ. نمشيو نشوفوا السؤال 3. عين من بين ماشي غير هذا المنحنى اللي كنحصلوا عليه، اما كيكتبوا لكم تيرسموا لكم المنحنى ديال يو سي ولا كيرسموا لكم المنحنى ديال الطاقه. كما كنعرفوا كاينه عندنا في الداره جوج، عندنا بطبيعه الحال 3 المركبات اللي هما سي، وكاينه ال اللي عندها المقاومه اخ. حنا اللي كنعرفوا المكتف كيخزن طاقه كهربائيه اللي كنرمزوا ليها ب او ياك. والوشيعه تتخزن طاقه مغناطيسيه اللي هي او. اما المقاومه اغ راه هي كيضيع الطاقه على شكل طاقه حراريه. صافي. اذا الطاقه الكليه اللي عندنا في الطاره كنرمزوا ليها ب او توتال.
لو توتال اللي هي الطاقة الميكانيكية والطاقة الكهربائية المخزونة في المكتف. لذلك إلا بعتونا الشكل ديال الطاقة كيفاش كنلقاو بهذا الشكل كما كيديروها لكم بهذا الشكل ولا كيكتبوا ديروها لكم بهذه بدلالة دي. كيفاش كيكون الشكل ديالها بحال هكا كما حتى هي نفس الشرح، اما غتكون تناقصيه بحال هذا الشكل وكاين الاخر اللي غيكون هكا. دابا السؤال هما كيرسموا في الغالب ثلاثه ديال هنايا هاد الاحمر ديال من هذا الاحمر هو الطاقه الكهربائيه اللي كاينه في المكتف. علاش؟ حيت في اللحظه تي كتساوي صفر شكون اللي كان عامر؟ الا عقلتو كان عامر المكتف هو اللي شحنا، اللي هو مشحون بدئيا، هو اللي شحنا في اللحظه تي كتساوي صفر. اذا هذا هو ديال المكتف، اذا غنسميوه الطاقه الكهربائيه المخزونه في المكتف. كيفاش غنحل في الامتحان الوطني؟ غتقول عند اللحظه تي كتساوي صفر المكثف مشحون بدئيا. هادشي عادي تنقل هي الجمله اللي كتبين لك هما في المعطيات. ومن طبيعه الحال هذا الخضر شكون هو؟ الا كان هذا خاوي، الا كان هذا عامر، الوشيعه كتكون خاويه بحال شكل جوج كيسان، الكاس ديال المكتف والكاس ديال الوشيعه. الكاس المكتف الا كان خاوي الوشيعه كتكون عامره، والعكس يعني فاش كنخوي هذه كتعمر وهذه كتخوى. اذا هذا ديال 8 هذا الخضر ديال من هو الطاقه اللي كاينه في الوشيعه. صافي. وعندنا الاسود، هذا المنحنى الاسود هو الطاقه الكليه، يعني مجموع ديال الطاقه المغناطيسيه والطاقه الكهربائيه. اما غيكون عندنا هذا الشكل ولا غيكون عندنا الشكل الاخر، يعني بتكون بهذه الطريقه، بتكون ماشي تناقصيه، يعني بتبقى هي كما كتشوفوا طريقه دوريه. وهنايا كتكون عندنا يعني هنايا باين التفسير شنو هو. وكما كتشوفوا او توتال عندنا قيمه ثابته. هذا امتى كيكون؟ من طبيعه الحال تناقصي. غادي نعرفوا علاش كتناقص. شكون اللي كيكون هي الطاقه؟ هي المقاومه ار. امتى كيكون عندي هذا الشكل؟ فاش كتكون الغياب ديال المقاومه ار. صافي. هذا هو الطريقه باش كنجاوبوا عليه. عقلوا عليه. يعني الطاقه اللي كتكون في المكتف هي المنحنى اللي في اللحظه اللي كتساوي صفر كيكون في القيمه القصويه، لانه هو اللي كيكون مشحون بدئيا، هو اللي كيتشحن في اللحظه اللي كتساوي صفر. دابا بين الاسئله حددت قيمه كيو زيرو، يعني كيو زيرو يعني عند اللحظه اللي كتساوي صفر. هنايا باش تجاوب عليها كاين واحد المنحنى ديالها. المنحنى مثلا تعطوك هذا المنحنى، اما كيعطيوك كما قلت لكم يو سي بدلاله تي، ولا كيعطيونا كيو بدلاله تي. هنايا كما كتشوفوا الا كانت عندنا سواء كانت عندنا شبه دوريه ولا دوريه، اشنا هي كيو زيرو؟ حنا كنعرفوا بان كيو زيرو هي الشحنه عند اللحظه اللي كتساوي صفر. الا عطاونا هذا المنحنى راه كيو زيرو هي هذه، حيت هذه هي القيمه عند اللحظه كتساوي صفر. يكفي تنقل شحال خرجت لك مثلا هي 2 4 6 8. السؤال رقم 5 هنايا اما كيطلبوا لك قيمه سي ولا ال، علما ان تي زيرو كتساوي تي. يعني اش كتعني تي زيرو كتساوي تي؟ في حاله الا كان عندنا الذبذبات شبه دوريه، يعني الذبذبات شبه دوريه يعني بحال هذا الشكل، راه هذه راه هي نفسها، راه هادي تقريبا كتساوي تي زيرو. يعني الا بينا القيمه ديال تي يكفي نشد من الدروه حتى الدروه، راه غادي تبان لنا بان هي تي. دابا كيفاش غادي نحسبوا سي ولا ال؟ اما هذيك ولا هذيك. اما تكون العلاقه حافظها، يعني يكفي تطبق مباشره. كتكتب نعلم ان تي زيرو كتساوي 2 بي جذر ال سي، وكتقلب. حنا اما كنقلبوا على ال ولا على سي. كما كتلاحظوا ال و سي كاينين داخل الجذر،
داخل الجذر يعني غنرفعو كلشي أس 2. باش نرفعو كلشي أس 2 اش بتولي؟ هي تي زيرو أس 2، جوج أس 2 هي 4، بي أس 2، وهذه إلا درنا ليها أس 2 غيترفع الجذر. إلا كنا كنقلبو على ال، راه هادي وهادي وهادي غتمشي للجهه الاخرى، يعني غتولي في المقام. الا كنا كنقلبوا على سي هادو كامل غيمشيو للمقام. كيفاش غندير لهم؟ حنا مثلا كنقلبوا على ال، اذا ال هادشي اللي حداها كله خصو يتحول للجهه الاخرى. اش بيولي؟ تي زيرو أس 2 على 4 بي أس 2 فوا سي، ونعوضو بالقيمه ديال تي زيرو راه غادي نجبدوها من المنحنى، بي أس 2 في الغالب كيقولوا لك راه كتساوي 10، راه كالكوليتريس كتحسب كلشي، وسي كتعوضها بالقيمه ديالها. غير ردوا البال الوحده لا تكون بالميكرو، الميكرو خصني نحولها للفراد اللي هي 10 أس ناقص 6. هذا فيما يخص اذا طلبوا منا ال. اذا طلبوا منا سي نفس الطريقه، سي يعني هادو بثلاثه خصهم يجيو للجهه الاخرى اللي هي تي زيرو على 4 بي أس 2 فوا سي. هاد العلاقه اما تكون حافظها ولا تقد تبرهن عليها. كيفاش غادي نقد نبرهن عليها؟ غننتقلوا للسؤال الاخر باش نفهموا كيفاش. كما كتشوفوا اما يطلبوا منك المعادله التفاضليه التي تحققها الشحنه كي ولا التي يحققها التوتر يو سي. اللي خصني نفهم عادي، اول حاجه كتكون عندي الداره خصها تكون قدام عينيا، كاينه سي وكاينه ال اللي عندها مقاومه داخليه. حنا غادي نبداو كيف مولفين كنخرجوا المعادله التفاضليه، كنبداو حسب قانون اضافيه التوترات. اش كيقول؟ يو سي زائد يو ال كتساوي صفر. حنا يو ال حفظناها بالنسبه للداره ار اللي هي اش؟ ال دي اي على دي تي زائد ار اي كتساوي صفر. حنا كنعرفوا بان اي هي سي دي يو سي على دي تي، ياك؟ هذه حفظناها بالنسبه للداره ار سي. نرجعو نعوض فين ما لقيت اي نعوضها بهذه. اذا تولي هي يو سي زائد ال في دي على دي تي، نعوض اي اشنا هي اللي هي سي دي يو سي على دي تي زائد ار اي. اشنا هي اي؟ هي سي دي يو سي على دي تي كتساوي صفر. صافي هاد السي ممكن تخرج. اش غتولي؟ هي ال سي، والدي في الدي هي دي أس 2، بمعنى آخر هي المشتقة الثانية لأن الدي تي في الدي تي هي دي تي أس 2 زائد ار سي دي أو سي على دي تي. هذه هي المعادلة التفاضلية التي يحققها التوتر يو سي. هذه المعادلة التفاضلية التي يحققها التوتر يو سي. أرى لك إلا ما كانتش عندي ار، يعني الدارة مثالية عندي غير ال و سي، المقاومة اللي كتبدل الطاقة ما كاينش، يعني كتقول لك ال ولكن المقاومة الداخلية تساوي صفر. يكفي ار حتى هي تعوضها بالصفر. ملي كتعوض بالصفر كيمشي هذا الترم كامل وكيبقى ليا غير هاد الجوج، يعني كتكون عندي هي بهذا التعبير تساوي صفر. هذه في حالة إذا كانت الدارة مثالية، يعني ار غتعوضها بالصفر وغتبقى لك هذه. هنايا نعتبروا بأن كده المقاومة يعني بتكون هي زائد ار في سي دي يو سي على دي تي. هذا إذا طلبوا منا المعادلة التفاضلية التي يحققها التوتر يو سي. أرى ليك إذا طلبوا منا كيو المعادلة التفاضلية خاصك تكون داير في بالك بأن اشنا هي كيو؟ هي سي في يو سي. حنا اش خرجنا؟ يو سي. باش تولي كيو خصنا السي، يعني غنضربو كلشي في السي، نضربو كلشي في السي. هادي فاش تتلاقى مع هادي اش كتولي؟ كتولي كيو، ياك؟ كتولي كيو زائد ال سي المشتقة الثانية. هاد السي ثاني لأن كنديرو عملية النشر خصها تضرب هنايا، الضرب والتبادل نضربها هنا ولا هنا. أنا من الأحسن تكون حدا يو سي، خصها تكون سي في يو سي. علاش؟ باش تولي كيو زائد عاوتاني نضرب لأن عندي الحد الأول والحد الثاني والحد الثالث، يعني غنشر في هادي وفي هادي وفي هادي، ونضرب في الأخرى اللي هي هادي باش تولي هي اغ سي دي كيو على دي تي كتساوي صفر. هذه هي المعادلة التفاضلية التي تحققها الشحنة كيو، وهذه المعادلة التفاضلية التي يحققها التوتر يو سي. فهمنا؟ بنفس الطريقة. والحاجة الأخرى اللي ممكن يتنزل هي المقاومة ار كتساوي صفر. يكفي تعوض هذه بصفر، يعني بيمشي هذا الترم كامل بيبقى لي هذا الحد وهذا الحد. صافي. هنايا هاد المعادلة التفاضلية لحسن الحظ ما عندهاش حل،
يعني ما غاديش تبقاو مبرستين راسكم بحال مثلا اللي شفنا في الدار ار ال ولا في الدار ال سي، يعني هادو ما عندهمش حل. راه ليك الا كانت عندنا الداره مثاليه يعني المقاومه ار ما كايناش. الا ما كانتش المقاومه ار، المعادله التفاضليه اللي قدا اما غتخرج هذه ولا هذه، المهم هادو ما غاديش يكونوا. غنشوفوا كيفاش يعني اما غتكون عندي مثلا نخدم انايا بهادي، نخدم يو سي ولا كيو اللي كيخدموا بها بزاف، كيو زائد ال سي المشتقه الثانيه ديال كيو كتساوي صفر. علاش؟ حيت هادي اصلا كتساوي الصفر، حيت قلنا ار كتساوي صفر واي عدد ضربناه في الصفر بيبقى كيتنعدم. اذا هذه هي المعادله التفاضليه بالنسبه للداره المثاليه ال سي. الداره المثاليه ال سي يعني ما عندناش المقاومه ار، المقاومه ار كتساوي صفر. هذه عندها حل. الحل كيكتبوا لكم على الشكل التالي، لان مادام ان المقاومه ار اذا بيكون الشكل ديال كيوب شكل دوري، يعني ما كاينش خروج. الا كان الشكل دوري الحل ديالها هو عباره عن داله جيبيه، اذا تكتب على الشكل كيو كتساوي كيو ماكس كوس دو بي على تي زيرو تي بلس في. اذا هذا هو الحل ديال المعادله التفاضليه. في الغالب ممكن الى عطاوكم هذه كيفاش كتعاملوا معها، كيفاش كنتعاملوا معها مادام انه حل يعني ممكن يتعوض في المعادله التفاضليه. ولكن قبل ما نعوض في المعادله التفاضليه خصني نعرف ندير المشتقه الثانيه، يعني ندير الاشتقاق الاول ها هي كيو. المشتقه الاولى كاين اللي كيدير لها دي كيو ولا دي تي، وحنا في الفيزيك كنديروا لها كيو بوان، حيت نتوما في الا عقلتوا في المات كديروا الاشتقاق كديروا فتحه، حنا في الفيزيك كنديروا لها بوان. بوان كتعني المشتقه. نشتقوا كيو ماكس ثابته يعني غتبقى لان كاين جداء. المشتقه ديال القوس هي ناقص سينوس، انا باش ما نتلفش كندير الناقص في القدام السينوس وما ننساش هادشي كله غادي نعاود ننزلو. القوس المشتقه ديالته السينوس، ولكن خصني نشتق الداله اللي في الداخل. في الداخل كاين دو بي تي زيرو فوا تي زائد في. كما قلت لكم المشتقه ديال هذه تي بحال شكل اكس، لان المتغير عندنا هو تي، والمتغير في الفيزيك في المات هو متغير عشوائي اللي هو اكس. المشتقه ديالته هو دو بي على تي زيرو، يعني خصها تخرج، لان حنايا قرينا في المات المشتقه ديال القوس هو السينوس في المشتقه ديال الداله اللي في الداخل. صافي. ها المشتقه الاولى حنا ماشي خصنا المشتقه الاولى، خصنا المشتقه الثانيه. المشتقه الثانيه شنو هي؟ دي كيو على دي تي، يعني خصنا المشتقه الثانيه، يعني غادي نشتق ثاني هذه، يعني كيو دو بوان نشتقها ثاني. هاد ناقص كيو ماكس و دو بي ثوابت يعني غيبقاو في دو بي على تي زيرو. المشتقه ديال السينوس هي الكوس، كوس دو بي بلس في. وعاوتاني نشتق الداله اللي كاينه في التحت، المشتقه ديالها هي دو بي على تي زيرو، غتخرج غتلاقى مع صاحبتها غتولي اس 2. كما كتلاحظوا هاد كيو ماكس في القوس ما هي الا كيو، اذا اش كتولي؟ هي ناقص دو بي على تي زيرو اس 2 فوا كيو. اذا ها حنا عندنا المشتقه الثانيه وعندنا كيو، يعني يكفي نعوضوا في المعادله التفاضليه. هاد كيو ما نقيسهاش، نخليها كما انزلت، حيت انا كيو دو بوان درتها بدلاله كيو. اذا كيو هي هادي زائد ال سي في المشتقه الثانيه. المشتقه الثانيه اش خرجت لينا؟ ناقص، ما ننساش ندير هاد ناقص بين قوسين باش ما نتلفش، دو بي على تي زيرو اس 2 فوا كيو كيساوي صفر. كما كتشوفوا عندنا هنايا الحد الاول والحد الثاني اللي هما العامل المشترك ديالهم هو كيو. كيو اش كيشات ليا هنايا؟ كتشات ليا واحد. واش كيشات ليا هنا؟ الزائد في الناقص نديرو ناقص هنايا، ناقص ال في سي على دو بي على تي زيرو أس 2 كيساوي صفر. كما قرينا جداء عددين كيساوي الصفر، اذا احد العوامل كيساوي الصفر. ما يمكنش كيو كتساوي الصفر، كما كتشوفوا عباره عن داله جيبيه تتغير. اذا كيو كتساوي صفر، اذا شكون اللي كيساوي اللي منعدم هو هذا، واحد ناقص ال سي دو بي على تي زيرو أس 2 كيساوي صفر. اذا من هنا غتبان لينا ديك العلاقه اللي بينا ان تي زيرو منها غتبان لينا تي زيرو
كتساوي، الا بقيتو خدامين عليها بي كتساوي جذر اكس. هذه نادرا فاش كتحط، ولكن ما فيها باس تفيكسيوها في دماغكم. تفهمنا؟ هذه باش نبرهنوا على العلاقه الخامسه. نمشيو للسؤال السابع. اكتب تعبير او توتال بدلالات. او توتال كما قلت لكم قبيله هي او توتال هي الداله اللي هي الطاقه الكليه. كنعرفوا بان الطاقه الكليه او توتال هي الطاقه الكهربائيه المخزونه في المكتف زائد الطاقه الكهربائيه المغناطيسيه المخزونه في الوشيعه. هذه كنا شفناها في الطرائق سي اللي هي 1/2 سي اس 2، و او ام هي 1/2 ال اي اس 2. كل حاجه عوضناها بالقيمه ديالها. هما كتبوا قال لك او توتال بغاوها بدلاله سي و ال و كيو و دي كيو. يعني قال لك بغاوها بدلاله كيو، ما هضروش على يو سي اس 2 بي. يعني غادي نحاول نغيرها. كنعرفوا نحولها بدلاله كيو دي كيو. كنعرفوا بان يو سي عندها علاقه بكيو. اشنو هي العلاقه؟ كنعرفوا بان كيو كتساوي سي في يو سي. اذا يو سي لما يو سي بدلاله كيو هي اش هي كيو على سي. وكنعرفوا بان اي هي اش هي دي كيو على دي تي. بالعلاقات اللي حافظين حنا عندنا اي اس 2، يعني هذه بتكون اس 2 ونعوض. اذا او توتال اش بتولي؟ او توتال بتولي هي 1/2. عندنا سي في يو سي اس 2. اشنو هي يو سي؟ هي كيو على سي، وما نساوش اس 2 زائد 1/2 ال و اي اس 2 هي اش؟ هي دي كيو على دي تي اس 2. اذا ها حنا عوضناها بداكشي اللي بغاو. سي ها هي، ال ها هي، كيو ها هي، دي كيو على دي تي ها هي. يعني هذا كافي باش تجاوب عليه. ممكن بيتي هنا عندك سي اس 2 من السي ضرب على سي وتبقى لك السي، ممكن تخليها هنايا عندك صحيح. من بين الاسئله اللي كتوضعوا بين ان او توتال ثابته ولا تناقصيه. حنا شفنا قبيله او توتال اما غتكون ثابته في حاله الدار المثاليه ال سي، يعني الا كان عندنا اما غتكون كما شفتوا مثلا او، اما غتكون لينا او توتال بهذا الشكل، يعني كتكون ثابته. مثلا هذا هو او الطاقه اللي شفناها قبيله، هذا الخضر غتكون هي الطاقه ديال المكتف ديال المكتف، والعكس هو اش؟ هو اش؟ هو الطاقه ديال الوشيعه اللي هي هذه اللي كتسمى او ام. وهذه الكحله هي او توتال. امتى غنلقاو هذه الداره؟ امتى غنلقاو هذا الشكل؟ فاش كتكون المقاومه ار كتساوي صفر، يعني الداره المثاليه ال سي المثاليه. هذه او توتال خصك تبينها بانها ثابته. الا عقلتوا الا كانت عندنا ار كتساوي صفر، المعادله التفاضليه اللي خرجت لينا هي كيو زائد ال سي المشتقه الثانيه ديال دي اس 2 كتساوي صفر. هذه المعادله التفاضليه اللي خرجت لينا. تناقصيه اش كتعني تناقصيه؟ يعني كتناقص. شكون اللي كينقصها؟ هو ديك المقاومه ار اللي كتبدد طاقه. اذا كاينه المقاومه ار، اذا الشكل اللي غيكون في حاله اذا كانت المقاومه ار هو هذا. يعني او توتال غتكون داله تناقصيه. شكون اللي نقصها؟ هي وجود المقاومه ار، وبالتالي الشكل بيكون بحال هكا. الطاقه الكهربائيه غادي تكون تناقصيه. شكون اللي كياكل هاد الاجزاء؟ تاكلها المقاومه ار، تتبدلها على شكل طاقه حراريه. وهذه من طبيعه الحال غتكون او ام. اذا هذه ما كاينش، يعني ار تخالف الصفر. هنا كاينه المقاومه، هنا ما كايناش المقاومه. اذا كاينه الضرر عندنا ار ال سي. شفنا هذه بالنسبه لهذه، شفنا بان المعادله التفاضليه كيو زائد ال سي المشتقه الثانيه زائد ار، هادشي خرج لينا دي كيو على دي تي كتساوي صفر. اما غيطلبوا لك انك تبين هذه انها
داله انها ثابته، ولا غيبين لك بانها داله تناقصيه. غنخدموا بوحده بوحده. الا طلبوا لينا هذه غنرجع كنعرف بان او توتال خرجناها قبيله. او توتال هي اش؟ هي 1/2 سي يو سي أس 2 زائد 1/2 ال اي أس 2، حيت هي الطاقه اللي كاينه في المكتف زائد الطاقه اللي كاينه في الوشعه. غندير لها الاشتقاق. علاش؟ الا المشتقه خرجت ليا كتساوي صفر، امتى كتخرج لنا المشتقه تساوي صفر؟ الا كانت الداله ثابته. الا خرجت ليا المشتقه اصغر من الصفر يعني ان الداله تناقصيه. نشوفوا عندنا نديرو المشتقه دي او توتال على دي تي كتساوي المشتقه ديال هادي 1/2 سي ما نقيسهاش، المشتقه ديال يو سي أس 2 بحال شفت اكس أس 2 المشتقه ديالها هي 2 في يو سي 2 اكس، وما ننساش ندير الاشتقاق ديال يو سي يعني دي يو سي على دي تي زائد ندير الاشتقاق ديال هادي 1/2 ال، المشتقه ديال اي أس 2 هي 2 في اي في المشتقه ديال دي تي. ونعاود نرتب الافكار 1/2 مع 2 صافي. اما كلشي نحولو ليو سي ولا كلشي نحولو لكيو. كما كتشوفوا هنايا سي في يو سي في دي يو سي على دي تي، يعني كتكون هي سي في يو سي دي يو سي على دي تي زائد ال، واي نعوضها بالقيمه نعبر عليها بيو سي باش كلشي يكون اوموجين متجانس. كنا قلنا بان اي هنايا اي هي اش؟ هي سي دي يو سي على دي تي، و دي اي هي اش؟ هي سي المشتقه الثانيه ديال دي تي أس 2. اذا اي نعوضها باش بسي دي يو سي على دي تي، و دي اي على دي تي غنعوضها بهادي. كما كتشوفوا كاين عوامل مشتركه. شنو هما العوامل المشتركه؟ هما وهذه سي دي يو سي على دي تي، وهذه سي دي يو سي على دي تي. نعملوا بها اش باش لك هنا؟ عشات لنا اي سي هو واخا زائد عندنا ال في سي في المشتقه الثانيه صافي. قلنا اما غتكون عندي هاد الحاله ولا هاد الحاله. كما كتشوفوا كاينه كي باش تحول من يو سي لكي يكفي هاد السي ندخلها حدا يو سي ننشر بها. اش كتولي؟ نمشي نكتب هنايا اش كتولي. كما كتشوفوا هنايا دي يو سي على دي تي نكتبها هاهي نكتبها هنايا اش غتولي؟ المشتقه ديال او توتال على دي تي اشنا هي؟ المشتقه ديال او توتال على دي تي كتساوي هي دي يو سي على دي تي في قلنا سي في يو سي حيت ضربنا سي في يو سي هي زائد ال سي، والسي راه ضربناها هنايا بتولي هي المشتقه الثانيه ديال كيو. اذا هذا هو المشتقه ديال او توتال، هذا هو اللي عاد تخرج، هذه اللي عاد تخرج. دابا اش عندي؟ اما غتكون عندي الداره المثاليه بحال هذا الشكل. هنايا الا كانت عندنا الداره المثاليه يعني كيو زائد هذه، يعني هذه زائد هذه اش كتساوي؟ كتساوي صفر. في هذه الحاله الاولانيه، الحاله الاولانيه اش غادي تكون؟ دي او توتال على دي تي نعوض هذه بالصفر حيت في المعادله التفاضليه خرجت لي كتساوي الصفر. كتساوي الصفر، الصفر في اي عدد كيساوي الصفر. ملي المشتقه كتكون كتساوي الصفر اش كتعني؟ ان الداله ثابته. اذا او توتال ثابته. هذه الحاله الاولى. الحاله الثانيه هي هذه، يعني او توتال ثابته يعني اخ كتساوي صفر. هذا هو الحاله الثانيه. شوفوا الحاله الثانيه. الحاله الثانيه كما كتشوفوا
غنعوض هاد كيو زائد ال سي. اشنا هي كيو زائد ال سي؟ كتساوي ناقص اغ سي، يعني هادي خصها تجي الجهه الاخرى تولي ناقص اغ سي دي كيو. يعني من هنا كتبان لينا كيو زائد ال سي المشتقه الثانيه ديال دي كيو دي تي كتساوي ناقص اغ سي دي كيو على دي تي، ياك؟ نعوضوها. هادي في الحاله الثانيه، في الحاله الثانيه يعني هادي زائد هادي كتساوي ناقص اغ سي. اذا المشتقه ديال الطاقه الكليه بالنسبه للزمان اش كتساوي؟ دي يو سي على دي تي في هادي زائد هادي. اش خرجت لينا؟ هي ناقص اغ سي دي كيو على دي تي. الناقص غنجيبو لهنا، وكما كتشوفوا هنايا السي دي يو سي، هاد السي اللي جبتها لهنا هي سي مع يو سي هي دي كيو، دي كيو على دي تي. وما ننساش راه كاينه ار، والدي كيو في الدي كيو راه هي اي. اذا هي دي كيو على دي تي هي اي، والدي كيو على دي تي هي اي، يعني هي اي اس 2، يعني هي ناقص ار اي اس 2. كما كتشوفوا خرجت لينا المشتقه، خرجت لينا سالبه. ملي خرجت لينا سالبه اش كتعني؟ الا خرجت لينا المشتقه سالبه كتعني ان الداله تناقصيه، وبالتالي او توتال داله تناقصيه، لان المشتقه خرجت لينا سالبه. وكما كتشوفوا ار اي اس 2 هي الطاقه المبدده بمفعول جول. صافي. اذا هكا باش كنبرهنوا عليها يكفي دير الاشتقاق وتكون عندك المعادله التفاضليه اللي خرجت لك. انت اما يكون عندك هذا الشكل ديال المعادله التفاضليه ولا هذا الشكل. الا ما كانت كيو كتكون اس سي. هاد المعادله التفاضليه عاد تعوضها هنا. الا كانت هنا كتساوي صفر هادي كتساوي صفر، اذا المشتقه كتساوي صفر، اذا الداله ثابته. ولا كتكون كتساوي ناقص اغ سي. لا عوضتها هنايا عاد تخرج لي قيمه سالبه ولا تعبير سالب. اذا المشتقه اصغر من الصفر اش كيعني؟ ان الداله تناقصيه. نمشيو من بين الاسئله احسب دلتا او بين اللحظتين تي 1 و تي 2. هذه يعني دلتا او يعني تغير. كنعرفوا بان دلتا او تغير بين لحظتين. غتكون بطبيعه الحال عندنا الداله مثلا اما غيكون عندك هذا المنحنى ديال او مثلا، هذه كما كتشوفوها. لا الا كانت او بتكون بهذا الشكل، الا كانت او كتكون بهذا الشكل، الا كانت او كتكون بهذا الشكل. كما كتشوفوا هذه من طبيعه الحال هي او هي ديال البوكتيف، لان هي اللي كتبدا من اللحظه تي كتساوي صفر. مثلا كيطلبوا لك احسب دلتا تي او بين اللحظتين تي 1 و تي 2. دلتا او كنعرفوا هي اش؟ ديما وقت ما لقيتي دلتا هي او فينال ناقص او انيسيال. او فينال عندنا هي او جوج ناقص او واحد. اذا او جوج مثلا نقولوا هذه هي تي جوج وهذه هي تي واحد. غنمشي نقلب على القيمه ديالها، يعني عندي الاسقاط مثلا خرجت لي في 10 نديرو هذه بالميلي جول، بوحده ميلي جول، والاخرى مثلا 15. كما كتشوفوا او جوج في اللحظه تي جوج خرجت لي 10 وهذه ناقص 15. وما ننساش راه ميلي جول يعني خصني نضرب في 10 أس ناقص 3. اش خرجت لنا؟ هي ناقص 5 في 10 أس ناقص 3 جول. هذه هي الطاقه. هذه اما غيطلبوا لك تغير الطاقه بين اللحظتين هي هذه الطريقه، يعني يكفي ديال الاسقاط وخصها تخرج لك سالبه لان الطاقه غادي كتناقص وبالتالي التغير ديالها سالب. هنايا ولا الطاقه المبدله. الطاقه المبدله راه هي يعني شحال ضاع ليا ما بين هذه اللحظه وهذه اللحظه. الطاقه اللي ضاعت ليا هي هذه. في الاول كانت هنا 15 ومن بعد ولات 10. اذا هذه هي الطاقه المبدده، هذه هي دلتا او. اما ممكن يطلبوا لك دلتا او ولا يطلبوا لك الطاقه المبدده. راه نفس الطريقه باش كتجاوب. الطاقه المبدده اللي تبددات هي 5 في 10 أس ناقص 3. اش كتقول؟ الطاقه المبدده هي القيمه المطلقه ديال دلتا او، هي القيمه المطلقه ديال دلتا او. كتكتب الطاقه المبدده بمفعول جول هي اش؟ هي 5 في 10 أس ناقص 3 جول. هذه هي الطريقه باش كنجاوبوا. نمشيو للسؤال 11. دابا فاش كتكون عندي الداله تناقصيه خص نلقاو الحل.
اشنو هو الحل؟ هو الصيانه. اش كندير؟ كنديروا واحد المولد تيركب على التوالي مع الدارة ال7. كيفاش؟ غنشرح لكم. كتكون عندي هنايا كما كتشوفوا في الاول كانت عندي سي وكانت عندي ال اللي عندها مقاومه داخليه. اش كندير للحصول على تذبذبات كهربائيه مصنعه؟ الا بقات لينا هكا غتكون تناقصيه، حنا ما في صالحناش تبقى تناقصيه، لذلك كنزيدوا واحد المولد ديال الصيانه للحصول على تذبذبات كهربائيه مصنعه. تم تركيب مولد على التوالي مع الدارة اخ ال سي. يعني كاين واحد المولد اللي كنسميوه يو جي، هو هذا يو جي، هو هذا هو يو جي. تم تركيب يو جي على التوالي مع هذا الدار. علاش؟ شنو هو الدور؟ بعض الاسئله كيتحط هو الدور ديال المولد ديال الصيانه. الدور ديالو من منظور طاقي هو كيعوض الطاقه اللي كتضيع. ماشي قبيله قلت لكم المكتف كانت عنده 20 والوشيعه كانت عندها 18، فاش كيتخوى ما كيتخواش كامل، 18 كتاخذها وجوج كتضيعها. هاد المولد اش كيدير؟ كيعاود يعوض ديك جوج، كل مره كيعطي ديك جوج باش تبقى 20. فهمنا؟ اذا الدور ديالو من منظور طاقي هو تعويض الطاقه المبدده بمفعول جول في المقاومه اخ. لذلك اثبت هنايا المعادله التفاضليه هي الطريقه اللي شفنا قبيله. قلنا كانت خرجت لينا هنايا الا عقلتو قلنا يو سي زائد ال سي المشتقه الثانيه الا عقلتو ديال اس 2 زائد ار سي كتساوي صفر. هنا ما بقاش عاد تكتب تساوي صفر، كتساوي يو جي حيت زدناها هنا، حيت زدنا. ملي كيقول لك مولد ديال الصيانه خصك ولا بدا تزيد هنايا يو جي. صافي. المعادله التفاضليه التي يحققها كاين معتاد. كنضرب كلشي في السي، نضرب هادي في السي، نضرب هادي في السي، ونضرب هادي في السي. اذا اش بتولي هي اش؟ ان هنايا بتولي هي كيو زائد ال سي المشتقه الثانيه ديال دي تي اس 2 زائد ار سي دي كيو على دي تي كتساوي يو جي في سي. يو جي في سي. صافي. هنايا نحصل على تذبذبات جايبيه عندها ك كتساوي 11 استنتج قيمه ا. حنا كنعرفوا و يو جي كيكونوا عاطينهم لكم هي ك في اي، كيكونوا اما كيعطيو ك في اي ولا ا في اي. حنا يعطيونا ك في اي، اذا يو جي معوضه بالقيمه ديالها. قال لك تنحصلوا على تذبذبات جايبيه عند ك كتساوي 11. حنا شفنا قبيله باش تكون تذبذبات جايبيه خص يكون عندي هذا وهذا، يعني هاد لو دو تيرم ما خصهمش يكونوا. باش ما يكونوش خص نضرب على هادي وعلى هادي، امتى عندي الحق نضرب عليهم بجوج فاش يكونوا كيتساووا. اذا اش غادي نقول؟ لكي تكون تذبذبات جايبيه خصهاش يكون خص ار سي في دي كيو على دي تي تكون كتساوي يو جي في سي. حنا يو جي قلنا هي ك في اي، سي في يو جي حيت الضرب التبادلي يو جي هي ك في اي. واش هي اي؟ هي دي كيو على دي تي. اذا ار سي دي كيو على دي تي كتساوي سي. واشنا هي ك واشنا هي اي؟ هي دي كيو على دي تي. نضرب نسي من هنا ومن هنا، دي كيو من هنا ومن هنا. اذا باش تكون تذبذبات جايبيه خص هذه كتساوي هذه، يعني ك كتساوي ار. اذا ار كتساوي ك، وك شحال عطاونا فيها مثلا كيكونوا عاطين القيمه ديالها مثلا هنا 11. اذا ار كتساوي ك كتساوي 11، وكنعرفوا بان ار المقامه ديالها هي اون. شوفوا هذا الفيديو كافي لان شملت فيه جميع اللي كاين في الدارة ار ال سي. تفرجوا فيه، عاودوه ورقه وستيلو وكتبوا ونوطيو وعاودوا. موعدنا الدارة لا التضمين بالنسبه للناس فيزياء والنووي بالنسبه للناس ديال اس في تي.